صباح النور، صباح الانوار، صباح الخيرات، صباح الفل على حباباتي وعلى جماعتي الزينة. كي صبحتوا دايرين؟ جمعه مباركة علينا وعلى جميع المسلمين ان شاء الله يا رب. انا صبحت شوية مقريبيا مخلطه مع الكحه، الحمد لله على كل حال. normalement راها باينة من la voix تاعي. المهم الشيرات صبحت قوسطو مع القهوة، الاولاد راهم راقدين، الجمعة راكم تعرفوا، ما كاش ماما عطيني هادي وماما ديري لي هادي. راني قوسطو مع القهوة تاعي. خبروني الشيرات نتوما تاني كيما انا تبغوا هذه القعدة ولا لا لا. المهم بعد اللي كملت قهوتي كما راكم تشوفوا الشيرات، دخلت على هادو الماعن، هاي ليك هاي ليك هاي ليك، خرجت الفاكهة اللي فيا. المهم تاني حسيت درت انجاز عظيم. شوف نمشي وكل خطره نجي نطلع عليها فرحانة، نروح نقضي حاجة عفوا ونعاود تاني كنجي نطلع اليوم. بعد اللي كملتهم الشيرات ايا تاني دخلتها مع فطوري. راكم تعرفوا يوم الجمعة باينة كجميع العائلات الجزائرية طعام ولا بركوكس. انا درت بركوكس كيما راكم تشوفوا معايا. اش بغيت نقول لكم الشيرات، والله الشيرات اللي بغيت ندي رايكم في واحد الحاجة، وكما يقول لك نستفادوا من بعضنا. عندي واحد اليومين ثلاثة هكا كنت مريحه مع صحاباتي في الخدمة، سقسينا لبعضنا هكا، وحده نطقت قالت لك كي راكم ديروا في ال programme تاع الفطور تاعكم، surtout الخدامات يعني اللي راها قاعدة في الدار باينة بلي فطورها ولا عشاها ولا تاني كي دايرة programme لروحها. الخدامات كي راكم دايرين، ايا كل وحده واش تمد في رايها. ايا وحده قالت انا نوض بكري، نوض على 5 تاع الصباح ولا 5:30 هكاك، نوض الحاجة الاولى اللي نديرها نرمي الفطور تاعي، ومن بعد راني نفري في شغالاتي مع ولادي ولا القهوة، هذيك حاجة باينة. كي نجي خارجه على 7:30 نطفي على الكوكوطه تاعي ونخرج. ايا انا جربتها، ما نكذبش عليكم جربتها هذه، بصح ما خرجتش عليا. نوض بكري ونطيب فطوري ومع وليداتي ويشدوني الاولاد، وانا ولادي صغار شغل كاع لبسي هذا وكلي هذا وشربي هذا، ايا ما خرجتش عليا. شو بغيت نقول لكم، انا بغيت تاني نعطي لكم ال programme تاعي وردوا عليا خواتاتي في les commentaires، est-ce que نتوما راكم كيفي ولا كيف صاحبتي ولا راكم عندكم programme واحد اخر ولا، وهي اراء يتبادلوا ونستفادوا من بعضنا. انا شيرات قلت لكم جربت هذيك الفكرة الاولى ما خرجتش عليا، وليت كما يقول لك انا في الليل عندي مع العشية هكا ندير حاجة نطيب عشايه في ال four، الحاجة الدول كيكوطا راني نرمي فيها par exemple اي حاجة، طيبي عدس، طيبي لوبيا، ما نعرف واش طعام، par exemple اللي تقعد لك الغدوه، دايرة هذا ال programme. وكي نجي نروح نخدم وكي نجي نحمي برك وناكل، يعني jamais لا طحت en panne. تاني عندي 3 العشية، شفت حنا ما نخدموش على التعليم، يعني ما نخدموش عشية، نجي على 11:15 اي حاجة، يعني عندي الوقت عشية ما نخدمش، نرمي فطوري ولا ندير حاجة خفيفة ولا المهم ما نتقلقش على الفطور. الاربعاء والخميس تاني هكاك كاين شحال من حاجة، par exemple طيبي حريره في العشاء وتغدوه من ذاك كي تجي تاني تزيدي لها غير شوية فريت ولا وسلاطه وراكي فطرتي. انا دا ال programme خرج عليا bien. سمحوا لي قلت لكم شوية راني مع الكحه. المهم خبروني نتوما تاني ال programme تاعكم، والله غير نتوما تقولوا بلي راها غير هضره هكا وصايب، بصح والله غير نستفادوا من بعضانا. شيرات نرجعوا للبركوكس او لفطوري. normalement البركوكس انا نعاودو زوج خطرات، الخطرة الاولى بالماء والخطره ال deuxième بالملح، ومن بعدها ندير له شوية تاع دهان ولا زبدة. هو ماهوش كما الطعام كاع 3 خطرات، parce que البركوكس تعاودي تطبخيه مع la sauce. يعني وانا البركوس تاعي الشيرات والله ماشي نقول لك راني متولاتو اليوم، يعني واش كاين في الدار انا واش كاين ندير انا، المهم الصح في البنه والمهم ما نطيحش en panne. هذه هي. هنا normalement راني مع المعاوده الاولى، بلعت الكيكوطه تاعي وراني نعاود في البركوكس. انا عندي واحد الراجل الشيرات كون ما يلقاش نهار الجمعة هذاك البركوكس يفور وهذيك الكيكوطه تصفر، يا ودي والله اللي يعجب بيا. خبروني نتوما تاني عندكم اللي كيف اللي عندي ولا ما عندكمش. وبصح الشيرات والله ما نكذبش عليكم، يعني بشوية بشوية تاقلمي مع الزوج تاعك وتتاقلمي مع العقلية تاعو normal، وبالعكس تولي ديري صوالح اللي يفرحوه. par exemple يبغي البركوكس طيبي البركوكس، يبغي حاجة واحدة اخرى مش عارف، يبغي المراقي تولي تيا اصلا تميلي لهادو الصوالح، يعني الحاجة تي قاعد تنساي روحك تولي ديري غير الصوالح اللي يفرحوهم. بالك انا مانيش نيشان، خبروني. هذه هي الشيرات، وكل واحدة تتاقلم مع زوجها او راجلها. هنا الشيرات c'est bon، هنايا طابت لي الخضرة وطاب لي الدجاج تاعي. دوكا هذه la sauce نحي الدجاج ونحي الحميصه و la sauce نميكسيها. من بعديها نعاود بعد اللي يكون فورت الطعام تاعي كيما هنا، c'est bon كملت معاه، راني نديروه مع la sauce يطبخ كيما راكم تشوفوا معايا. الشيرات اللي هنايا درت العقدة، درت فيها راس الحانوت ودرت فيها الكوري تاع البركوكس. هنا الشيرات الصورة الاخيرة، يعني قولوا لي راهي شهي ولا لا لا. والله كيما قلت لكم الشيرات، يعني واش كاين في الدار طيبت. normalement بركوكس عنده تاويلو وبصح هكا وجا بنين، جا هايل وجا يشهي. نشكر روحي. الى عجبكم فيديو j'aime و commentaire.